عودتهم حق، ولكن عودتهم من مخيم لمخيم هذا مو حق يا جماعة. العالم ساعة اللي عم ترجع على بيوتها عم تيجي تلاقي بيوتها بحاجة ترميم أو مهدمة على الأرض، عم ترجع تسكن بمخيمات. هي عدا أنه الوضع هون المعيشي سيء، يعني لا مياه، مستوصفات أو مدارس للأطفال مشان يكملوا تعليم. يا جماعة العالم عم ترجع سوء لأسوأ، لأن الوضع هون سيء جدا، يعني غلاء في الماء بسبب عدم توفر الآبار في القرى، مع عدم إقامة الصلاة بشكل جماعي، لأن المصليات والمساجد أغلبها على الأرض بسبب قصف النظام البائد. من حق أطفالنا تجي تشوفوا بيوتهم، تشوف أراضيهم، لأن من مخيم لمخيم ما حاجة مخيمات. 14 سنة بالمخيمات أطفالنا ما بيعرفوا شو معناتها شيء اسمه بيت إلهم أو شيء اسمه بيت العيلة، يعني صفت خيمة العيلة.